شكون تعتبره اليوم افضل مدرب تونسي؟ بال longévité ولا باللي تحب انت تختار. انت تختار. بال longévité عن العديد، وكان توا معناها في الوقت هذا الوجيز هذا لسعد الدريدي قاعد يقوم ببطولة معناها ممتازة ممتازة جدا، معاه المدرب نتاع الاتحاد الرياضي المنستيري. لسعد الشاب. لسعد الشاب اللي قاعد زاد يعمل في عام ممتاز. السنة الفارطه كان، يسامحني في اسمه، اللي كان في رانا بنزرت سنة début de saison تاع الملعب التونسي زاد عمل. جلال القادري ولا منتصر الوحيش؟ منتصر، معناها منتصر عملناه عمل عام كبير برشا، donc معناها الوقت هو اللي.